هذه هي البوابة الخامسة. أرى شخصا مريبا جدا. فلنعتقل. اعتذر. أوه أسرع. أوه. توقف مكانك الآن. ماذا تخفي تحت هذا الرداء المريب؟ تكلم. ماذا؟ اعتقلناكما لرغبتكما في ركوب القطار من دون تذكرة. يا جماعة إنه يهرب. اسمعاني، نحن لسنا مجرمين يا صديقاي. جيمي، أجل لقد فحصته، طعمه كالشرطي. نعتذر لهذا أيها الشرطيان، كانت غلطة عفوية. لقد أضعناه. ليس بعد، لم نفعل. أصبح بعيدا، لن نلحق به أبدا. إذا لحقنا به عبر الغابة سنصل إليه عند المحطة. فكرة جيدة. انتبه غزلان. أجل. هل أنت بيت ساسفراس؟ ماذا؟ لدي العديد من الأسماء، من يسأل؟ أعد ما سرقته من أميرة ثأواو. ما هذا؟ اختصار أو شيء ما؟ قيده. سأتولى الأمر. لديك الحق بأن تبقى معتقلا.